الهلال اخيرا بينتفض وبيفاضل بين اتنين مهاجمين في الدوري الايطالي، الاتنين مهاجمين على رادار النادي حاليا. هتقول لي يا مروان موسم الانتقالات انتهى، احنا النهارده يوم 10 وفاضل ساعتين 3 والموسم يقفل خلاص، انت بتتكلم في ايه؟ هقول لك انتقالات المواليد ممتده لحد يوم 23 سبتمبر. طبعا اليوم ده بيوافق اليوم الوطني السعودي، كل عام واهل المملكه بخير وبامان يا رب. فطبعا لحد يوم 23 سبتمبر الهلال بيتفاوض مع مهاجم مواليد من الدوري الايطالي، وانزاجي مصر على مهاجم مواليد من الدوري الايطالي. في اتنين هنتكلم عنهم النهارده من ضمن الخيارات المطروحه، هنتكلم مين افضل بكل صراحه، مين افضل ومين اهم للهلال انه يتعاقد معاه حاليا، ومين ارقامه مش مريحاني بصراحه شويه. هنتكلم عن دول. وطبعا لو انت متابعني فانت اكيد شفت الفيديو بتاع امبارح، كنت بتكلم فيه عن ماتيو لافييلي المهاجم الشاب بتاع انتر ميلان الايطالي، ده كمان كان من ضمن الخيارات واتذكر اسمه امبارح. لو انت متابعني فانت اكيد عرفت رايي فيه بكل صراحه. لو انت مش متابعني اتمنى انك تضغط لايك للفيديو ده، تشترك في القناه لو انت اول مره تشوفني، وطبعا بشكر كل اللي بيدعمني بلايك بكومنت بشير بانه بيشوف الفيديوهات لحد الاخر، شكرا جدا جدا. طبعا في الساعات الاخيره طلعت علينا الاخبار كلها اللي بتاكد ان الهلال بيتفاوض مع اسمين حاليا، او في اسمين هما الاقرب دلوقتي غير ماتيو لافييلي اللي اتكلمت عليه امبارح. الاسمين هما سانتياغو كاسترو مهاجم نادي بولونيا الايطالي، المهاجم الارجنتيني، وجيف ايخاتور. جيف ايخاتور ده مهاجم نادي جنوا الايطالي، الاثنين في الدوري الايطالي. عشان كده الاخبار كلها اللي كانت طلعت في الساعات الاخيره بتاكد ان انزاجي مصر على مهاجم من الدوري الايطالي. فايا كان بقى مين الاسم، احنا دلوقتي هنيجي نتكلم ونشوف لعيب وهنحلل بصراحه من وجهه نظري مين الافضل في الثلاث اسامي، حتى مش الاسمين بتوع النهارده، لا كمان في ماتيو لافييلي اللي اتكلمت عنه في الفيديو اللي قبل كده. هقول لك بصراحه رايي فيهم بصراحه يعني. طبعا سانتياغو كاسترو هنبدا بيه، هو اول لعيب واكتر لعيب دلوقتي الاسامي او كل الصحف بتتكلم عنه، هو المهاجم الارجنتيني سانتياغو كاسترو. هو عنده 20 سنه، مواليد 18/9/2004. هو بيلعب في مركز المهاجم والجناح، وبيلعب على الجناح اليمين والشمال كمان، فدي ميزه عنده ان هو متعدد المراكز، بيلعب على الجنبين عادي على الوينجين، وفي نفس الوقت مهاجم. طوله مش اطول حاجه يعني، طوله 179 بصراحه يعني، هو مش اطول حاجه يعني. هنتكلم دلوقتي في اطوال المهاجمين المطروحين على الهلال، فهو يعني طوله عادي يعتبر 180 يعني، ما يعتبرش يعني لعيب طويل قوي او مهاجم طويل يعني، حتى نونيز اطول منه، بس احنا بنتكلم انه مهاجم بيجيد اللعب براسه، بالرغم من ان هو مش طويل لكن انا شفت له جوان كان بيجيبها براسه. طبعا الارجنتينيين عموما او المهاجمين الارجنتينيين مش شرط يكونوا طوال، احنا حضرنا يعني اساطير ارجنتينيه في الهجوم، خصوصا واحد زي اجويرو ده كان بيجيب جوان براسه وهو اصلا قد كده، اقصر لعيب الدفاع كله اطول منه حرفيا، وطقم المدافعين اللي بيلعبوا قدامه كلهم طوال كده ظرف، وهو بيجيب الاجوان براسه. فاحنا كده كده الطول مش هو العامل الرئيسي في الحكم على اللعيب، لكن انا شايف ان اهدافه كويسه يعني، معدل تهديفه كويس. الراجل جايب في 36 ماتش شارك فيهم في 27 اساسي، يعني 36 ماتش مع نادي بولونيا لعب فيهم 27 ماتش اساسي، ساهم في 12 هدف، وده رقم يعني انا بشوفه كويس جدا على لعيب لسه صغير في السن، لعيب عنده 20 سنه وبيتبص له انه موهبه مهمه في الارجنتين عموما وفي ايطاليا، انه يعني هيتباع لنادي اكبر في ايطاليا في خلال موسم او اتنين. طبعا الهلال لو نجح في التعاقد معاه انا شايف انه هيكون لعيب ممتاز، خصوصا ان انت بتراهن عليه ان يتطور مع انزاجي اكتر وانه نشوف منه حاجه كويسه. رايي فيه بصراحه انه يعني يعتبر افضل الخيارات، يعني من وجهه نظري هو افضل كمان من ماتيو لافييلي، لان ماتيو لافييلي هو في الاخر لعيب ايطالي، فرصه اقناعه انه يجي للدوري السعودي في السن الصغير ده هتكون صعبه شويه. فانا شايف ان المفاوضات معاه هتكون اسهل يعني بالنسبه طبعا لكاسترو. وكمان في ميزه عنده ان هو لعيب ارجنتيني، لعيب لاتيني، وبالتالي اللعيبه اللاتينيين في الغالب كمان ارقام التفاوض معاهم بتبقى اقل شويه من اللعيبه الاوروبيين، يعني اللعيبه الاوروبيين بيبقوا اغلى في السعر ده بحكم السوق يعني. فطبعا لافييلي ايطالي
وايخاتور اللعيب التاني اللي هنتكلم عنه دلوقتي لعيب ايطالي. نتكلم بقى عن ايخاتور. جيف ايخاتور هو مهاجم مواليد 2006، اصغر سنتين، ودي نقطه تتحسب له على كاسترو، ان هو اصغر سنتين من كاسترو، وبالتالي ان هو فرصه انه يلعب 3 سنين كمان في المواليد فرصه اكبر، يعني الهلال هيقدر يستفيد منه بنسبه كبيره، يعني كذا سنه اكتر من طبعا من كاسترو. طبعا ده في حاله ان النظام ما تعدلش، يعني لو النظام ما تعدلش، نظام المواليد ما تعدلش في الفتره الشتويه اللي جايه او حتى الفتره الصيفيه السنه الجايه يعني، فاعتقد ان خاتور هيكون خيار كويس، لانه لسه عنده 18 سنه، صغير جدا، وبالتالي الهلال يقدر يستفيد بيه في قائمه المواليد فتره اطول. اللعيب بصراحه من وجهه نظري مشاركاته قليله جدا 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 مع جينوا، ودي نقطه بقى في صالح كاسترو وفي صالح لافييلي. يعني لافييلي كمان اللعيب الايطالي لعيب انتر شارك اكتر بكتير من حتى من ايخاتور، يعني لعب اكتر بكتير، فهو اقل لعيب في الثلاثه مشاركه. شارك في 25 ماتش، اغلبها كبديل، بيلعب ربع ساعه، بيلعب 10 دقائق، تلت ساعه بالكتير، ما كانش بياخد فرص اكتر، وبالتالي كان معدل تهديفه قليل جدا، هدف واسيست. طبعا دي حاجه تقلق، يعني كارقام هو ارقامه نازله خالص عن كاسترو وعن لافييلي، لكن اللعيب عنده ميزه، قلنا ان هو اصغرهم سنا، وكمان عنده ميزه تانية انه طويل بقى، يعني هو لعيب بدنيا كمان اقوى بكتير جدا واطول، يعني 188 سم، فطبعا هو اطول بكتير من كاسترو ال 179، وده طبعا بيفرق كويس جدا، يعني بيفرق كتير جدا في طريقه لعب انزاجي. طريقه لعب انزاجي في الغالب برضو بتعتمد على مهاجم يكون طويل عشان العرضيات الكتير، وعشان اصلا هو يعني انزاجي بيحب المهاجمين الصندوق اكتر، يعني اللي هم بيسند دفاعيا، بيتقدم على الوينجات وبيتحرك وبيساند. مفيش دلوقتي مهاجم يعني حرفيا ما بيطلبش منه انه يرجع يساند، يعني الكره الحديثه دلوقتي لازم المهاجم يرجع يساند في نص الملعب، ويضغط، وانه يتحرك على الوينجات ويفتح مساحات، دي اساسيات دلوقتي في المهاجم. لكنه عنده يعني الخصائص اللي تخليه مهاجم بوكس، انه طويل وقوي جدا بدنيا كمان عن كاسترو. فطبعا في مركز راس الحربة انا بشوفه افضل، لكن طبعا هو في نقطة يعني انا بشوفها خطر جدا، انك تتعاقد مع لعيب ارقامه بعيدة جدا عن كاسترو، بعيدة جدا عن لافييلي. فانا لو هتقول لي مين بتفضله حاليا في الاثنين، هقول لك لا، كاسترو وبعديها لافييلي، بعديها ايخاتور اخر خيار الهلال يتعاقد معاه من وجهة نظري. طبعا هو عنده ميزة تانية، انه كمان بيتميز ان هو بيلعب برضو على كل المراكز، يعني هو بيلعب في الاطراف، بيتحرك على وينج اليمين والشمال، وبالتالي برضو دي ميزة ان نقدر نستفيد منه في حالة طبعا لو سالم او لا قدر الله مالكم اتصابوا. وانا مش واثق قوي بصراحة في اجنحة الهلال المحلية، يعني اتكلمت في ده، بس يعني ممكن القحطاني، محدش عارف، ممكن القحطاني يفاجئنا. انا بصراحة في لعيبة كتير بتفاجئني في الهلال كل سنة، فانا شايف انه ممكن، محدش عارف يعني، ممكن. فطبعا هو عنده ميزه انه بيتحرك على الوينجات، لعيب ينفع يبقى وينج، طبعا دي نفس الميزه اللي كانت عند كاسترو اساسا. فبس يعني بتكلم عن اللاعبين وبشوف خصائصهم، ويعني بتكلم فيهم بشكل عام. هو بالمناسبه ايطالي الجنسيه، يعني كاسترو هو الوحيد الارجنتيني، ايخاتور ولافييلي بتاع الفيديو اللي فات الاثنين ايطاليين. طبعا فرصه اقناع لعيب ايطالي بشوفها بتاخد وقت في التفاوض، وبتضيع على الهلال فرص انك تتعاقد مع لعيب ويجي بشكل اسرع. يعني انا شايف لو كاسترو مفاوضاته هتكون اسهل انه يجي وانه يلحق يتاقلم وياخد وقته، لان انت كده كده هتحتاجه، يعني انه يكون لعيب حاضر مع الفرقه وحاضر في التدريبات، ويعني بياخد على اجواء الفريق بدري بسرعه. فلو دي نقطه هتكون في صالح كاسترو، لا نخلص مع كاسترو، ما نستناش بقى لافييلي ولا ايخاتور، لان الاثنين لو هيجوا لي يوم 22 ولا حاجه، يبقى انت في الاخر جبت لعيب لسه هتستناه عبال ما يتاقلم بقى شهر ولا حاجه وياخد على الاجواء. فلا، انا عايز لعيب يخلص سريع يلحق يخش في الاجواء بتاعه الدوري من تاني ماتش تالت ماتش، يحضر الاجواء كده ويشوف الدنيا ماشيه ازاي في الدوري السعودي عموما. فطبعا انا رايي ان اللي هتكون مفاوضاته اسهل على الورق كده هو طبعا كاسترو.
لانه في الاخر اللعيبه اللاتينيين مش بيكون عندها الطموح اللي عند اللعيبه الايطاليين نوعا ما، يعني مش بيبصوا قوي اللي بيشاركوا في ايطاليا او بيشاركوا في اوروبا، هم بيبصوا اكتر للمال. ودي نقطه المفروض الهلال يستغلها، ان طبعا انت دلوقتي هتديله راتب هو ما يحلمش بيه دلوقتي. انا واحد عملي ما ببصش ابدا للعواطف، انا بشوف انه مادام لعيب هيفيدك جيبه باي سعر. لو انت شايف انه هيفيد دكه الهلال اللي داخل على منافسه كتير وداخل على ماتشات كتير جدا صعبه، لازم تاخد بالك ماتشات كتير جدا في النخبه وحتى في الدوري ورا بعض ورا بعض ورا بعض، ماتشات صعبه وهتحتاج دكه قويه. فاي سعر هيخلص بيه اللعيب من وجهه نظري انا شايفه هيكون مناسب، مش هيكون يعني اغلى من لعيب ايطالي. يعني في الغالب يعني اللعيبه الارجنتينيين بتكون ارخص. طبعا ده بيفرق من لعيب للعيب، بس انا شايف ان كاسترو مشاركاته اكتر رقميا، حتى مشاركاته مع الفريق الكبير اكتر من لافيلي واكتر من ايخاتور. ده رايي في الثلاث لعيبه. يعني لو هنرتبهم تاني بقول ترتيبي انا من وجهه نظري: كاسترو في الاولويه، لافيلي مهاجم انتر تاني واحد، وايخاتور التالت. من وجهه نظري انا شايف ان ده الترتيب المفروض تكون اولويه في التعاقد معاه. وطبعا هنشوف الايام الجايه ايه اللي هيحصل في الهلال، وان شاء الله ان شاء الله الهلال يلحق يتعاقد مع مهاجم مواليد قبل يوم 23 سبتمبر. مستني رايك في الكومنتات، انت مع اي لعيب في الثلاثه او في الاثنين اللي انا بتكلم عنهم في الفيديو ده؟ لو انت ما شفتش فيديو لافيلي هسيبه لك في اخر الفيديو ده تبقى تشوفه ان شاء الله. طبعا الخبر الثاني معانا هو خبر انا حبيت اعلق عليه سريعا، وهو النصر ومحاولاته للتوقيع مع كينو. مبدئيا انا بستغرب ان جيسوس ده ما بيستحيش، يعني ما عندوش اي حياء يعني بصراحة. يعني تاني بتتفاوض تاني كنصر مع كينو تاني، وهنخش في مواويل تاني وايقاف تاني. ليه؟ طبعا اللعيب سريعا رفض العرض وكسفهم وقال لهم انا بفضل الهلال في الوقت الحالي وانا ملتزم مع الهلال بعقدي. لكن النقطه اللي انا جاي اتكلم فيها بصراحه في موضوع كينو ده هو انك ازاي بتفوت لعيب عقده ممتد مع ناديه لحد 2027 ورحت تكلمه من بره ناديه، من ورا النادي كده تتسحب وتتفاوض معاه. طبعا ده كان نفس تعليقي، ده هو نفس تعليق جمهور الهلال على مواقع السوشيال ميديا كلها، ان هو انت ازاي بتتفاوض مع لعيب لسه عقده ممتد مع ناديه، ما رحتش تتكلم مع ناديه دايركت ليه؟ بعديها على طول خرجت علينا بقى صحف، خرج علينا اعلام النصر بيأكد انه والله احنا ما تفاوضناش مع اللعيب بشكل مباشر، احنا تفاوضنا معاه عن طريق وكيله بشكل غير مباشر. يعني بدأ بقى عارف انت شغل بقى اللي هو لا احنا ما تفاوضناش قوي، يعني احنا تفاوضنا من بعيد كده لبعيد، عرضنا عليه رقم كبير، وده المؤكد ان في رقم كبير اتعرض على كينو. لانه طبعا مش هخبي عليك الصفقه دي بغض النظر عن قيمه كينو في الملعب وقيمته كلاعب، انا بشوفه انه لما بيكون فايق بيكون ليه فايده كبيره جدا. هو يعني نقدر نقول لما بيكون في كامل تركيزه بشوفه لعيب في نص الملعب رهيب وبيقدم مستويات رهيبه، شرط انه يكون مركز وفي كامل تركيزه في الملعب. بس بغض النظر عن قيمه كينو في الملعب، اصلا الصفقه دي كيديه، يعني النصر بيحاول يخطفه لمجرد الكيد، اصل ملهاش اي مبرر. انت ما شاء الله الدعم نازل عليك بيرف، وممكن تجيب اي لعيب في نص الملعب اجنبي. ده انت يعني حالا يعني انت حتى الاخبار كلها بتقول ان حتى هيرمي اوتافيو وهيرمي لعيب اجانب. للدرجه دي كينو مهم قوي بالنسبه لك كده؟ انا بشوف ان الصفقه دي النصر بيسعى ليها، وطبعا مش هتتم خلاص، اللعيبه عقده ممتد ورفضهم بشكل قاطع. بس بقول ان حتى لو في المستقبل جه، يعني حتى لو ربنا بقى يدينا ويديكوا طول العمر ل 2027 وكينو شفناه بتيشيرت النصر، فهو مش هتكون عشان قيمه كينو خالص ولا عشان فايدته في الملعب، قد ما هي كيد، مجرد الكيد، مجرد عشان يتكتب بس ان انا خطفت صفقه من الهلال او خطفت لعيب من الهلال. هل الهلال يقف على كينو؟ يعني هل الهلال لو مثلا كينو مثلا نفترض انه امتد عقده، خلص عقده خلاص، والهلال ما رضيش انه يجدد معاه مثلا، او ان اللعيب ضغط بورقه النصر على النادي،
وانا اشك ان اللعيب يعمل كده بصراحه. اللعيب واضح وصريح اهو دلوقتي، وموقفه قال لك من الاول على طول انا رافض. بس لو نفترض يعني ان اللعيب ضغط على الهلال بتفاوضه مع النصر، هل الهلال هيقف عليه؟ لا، الهلال مش هيقف عليه، عادي جدا، مش هيكون مؤثر، مع انه ليه فايده. انا بشوفه انه لعيب مفيد، بس يعني مش هو ده اللعيب اللي الدنيا هتتكسر عليه وجماهير الهلال هتغضب اكيد من اللعيب ومن تصرفه يعني لو حصلت يعني. بس كده كده الهلال ما بيقفش على حد يعني اساسا، عادي جدا. بس طبعا انا عجبني جدا موقف اللعيب، انه صريح جدا، قال لك شكرا انا ممتد وبحترم عقدي مع الهلال. طبعا الراجل ملتزم على طول، قال لك لا هنخش في مواويل وحوارات، لا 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 يا عم شكرا عقدي ممتد، وان شاء الله في 2027 نبقى نشوف الكلام بقى. فانا مستني رايك في الكومنتات، تقول لي انت شايف ان كنو يعني رحيله، او يعني لو كان هيرحل كان هيبقى مؤثر على الهلال اساسا ولا لا؟ وجهة نظري يعني حاليا مع الدكه اللي موجوده دي هيأثر شويه، لكن مش انهيار يعني، مش هيكون يعني حاجه يعني انهيار، بالعكس هي صفقه كيديه اكتر. مستني رايك في الكومنتات، وطبعا وصلت لحد النقطه دي من الفيديو ده معناه انك حبيبي. ما تنساش لو انت اول مره تشوفني تشترك في القناه، تضغط لايك للفيديو ده عشان تتابع كل اخبار الهلال في المستقبل باذن الله والكره السعوديه. انا مروان احمد، وانت هنا ورا مصنع الكور. سلام.